للبنات اللي بيحبوا يتميزوا هذا المنتج لكم. لا هاي مو شنطة سفر، هاي ثلاجة للبنات اللي بيحبوا يحافظوا على المكياجات تبعهم بدون ريحة وتحت درجة حرارة معينة. شركة بينك توب اليوم بتقدم لنا ثلاجة جدا مميزة. هون فيكم تحطوا الشغلات اللي بالطول، هون العطر مع عطر والشغلات الكبيرة المربعة، وهذا درج خاص. هون المكياجات الصغيرة مثل الحمرة والمسكرة، وفي منها ألوان. اللي بحب يحصل على هذا المنتج كلمنا دايركت أو على الواتساب.